مرحبا مرحبا. Hi كثير لفوش الكبير لفوشيا، و thank you انه كنتوا هون متواجدين اليوم. صحافة وطنية. وطنية. ايوه وطنية. هذا العمل بيختلف لانه كل شيء فيه مختلف، يعني قصر بعيشك بعصر، بشعل لك صبيع شبو، واواعي اول مرة بلبسهم صراحه، وما بعرف اذا شفتوهم من قبل اصلا. والله ما بعرف، شو رايك انت؟ حتى الغنية يعني كلماتها و style ها اول مرة انا بغني شخصيا. سدي بوزك، سدي بوزك. فجيتي بدك تصوريها، حبيتي انه تكون اكثر دراما فيها. صح، يعني اكثر شيء قريب للعالم والعالم بتحبه هو الدراما. لا لا، غلط جوابك لهذا السؤال، ما صح، لا ما صح. فحلو انه يكون في story بعدين تنقلب، يعني بحب هاي القلبات، فحبيت اقلب الغنية، طلعت كتير حلوة الحمد لله. يا حمو يا قلبك ما اثقلك. اهم شيء بهالدراما كان انه خليتي فارس الاحلام يختفي. بس مو على هالدرجة جحشنة يا سيدي، لهالدرجة ونص. هاي المخرجة شو دخلني انا؟ هاي المخرجة ما خصني. جحش المخرج جحش. انت بينك وبين حالك كنت حابة هيك دراما انه ما يكون في فارس احلام؟ لا، فكرة كتير حلوة الصراحة. علي مو علي، فكرة سديدة. يعني بتصدم بالاخر، يعني هيك بيجي قلبه فبينصدم المشاهد، وانا بحب هيك هذا النوع من ال story. علي مو علي، فكرة سديدة أكثر من هديك. التصوير كمان كان عندك شوي خوف من الحصان؟ شوي كتير صراحة كان عندي خوف. ولك العمى في عيونك، اسمك ديبة، ديبة يعني الديبة لازم تاكلوا اكل للضبع، ولك كيف خليتيه ينقزك؟ والله الحصان يعني قعد معنا من الصبح وتعذب يا حرام. يا حرام شو حساس. ودق خلقه، لهيك خفت منه، يعني صار بقى يجن شوي. لك كله منك، كله منك، انت سبب المصايب كلها. خبرينا قديش تأثرتي بس شفتيها لبيسان ب look الأبيض؟ بس كل يوم الصبح بفز هيك بشوف وشها بوشي، بقرعب من خوفي مختار عم ارعب. بيسان بالابيض، بالابيض هو الصفاء والنجاح، مو شرط يكون عرس. نظمية، نسيتي حالك سمسارة العرايس. النجاح هو ابيض، صفاء الروح هو ابيض، والعرس اخر شيء نفكر فيه. الله لا يوفقه لهالمختار، يجوزهم بقى ويرتاح. انك متأثرة بس شفتيها بهيدا اللون وشفتيها بإطلالة الأميرة؟ لأنه هي أميرة، بالبقى تكون أميرة. لك العمى بعيونك العمى، ولك العمى بعيونه لهالباشوق العمى، ولك جاي عبالي اعدمك اعدمك، جاي عبالي. غنية كتير كتير قوية وإلها معاني، والبنت شو ما صار معها لازم تحافظ على كبريائها، الحب مو كل شيء. مزبوط، برافو عليك، هلا اثبتت لي انك بتفهم، ومثل ما بيقولوا عنك العالم. يعني اليوم أنت راضية إنه تكون الأولوية هي لعملها ونجاحاتها الحياة الخاصة عند كل الفنانين، يعني أعطيني هلا فنان ما عنده مشكلة بحياته الخاصة. أنا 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 خيا أنا هي هي الشهرة، هاي ضريبة الشهرة، الناس تدخل حالها بخطبتك، بعرسك، بجوازتك، بأولادك، بكل شيء، كله محسوب عليك. لا ولا ليك ما اشطروا ليه. شو بدي اقول لحالي، يعني كثير حبيت ال look وحسيت حالي انه عن جد من العصر الفيكتوري القديم، وحسيت حالي عن جد اميره. حياة اختي راعي غنم كثير عليك. يعني اليوم بكل التصوير عم حس حالي عن جد انا princess، وما بسلم على الناس غير هيك، هيك عم بعمل. شوفي هلا. اي كرهان حالي، كرهان حالي. سموني امبراطوره بيسان. مع السلامة، مع السلامة يا حمامة. يا مرحبا بزوارنا، يوم الحج وعجارنا، مع السلامة.